رقم تورث. وشكون؟ تورث. وشكون؟ تا هو. شكون بعثك؟ انت وحدك؟ باين. ريح هاني يجيب. ايه وش راك دير؟ وش دريت يا اخو؟ روح لها في داركم روح. اسمح. هاي راك في الحمام. اتهلا. consommateur بهلولي. هادو ولا هدايا. بالكريدي والله ما تديها، ما عرفت تموت بالموت كاع. العزيز خويا ياخذ فريد. الروش. سعيد الروش. نحوس عليه. والله ما على باليش، وتقدر تقول ما نعرفوش. لا يا اخو ماشي رايحين كاع. رايحين نتحمل. ما تقوليش جاي عند الروس باش تشري توشي. شنو؟ اخو توشي اخوك حاب تموت. اخو واش راك تنصح لي؟ راني ننصح فيك يا العزيز. معليش كنت هكذا. اسمح لي يا صاحبي ربي يهديك يا اختك يا صح. راح موالد. تسمى هو قتال وانت تعطيه دراهم باش يقتلك. من ذاك الله تغيدوني، من ذاك نقول يستاهلوا. الله يحسن عونك خويا، ربي يشافيك ان شاء الله. صح. ابعث الكافي، ابعث. كاين صاحبي، كاين سلعة les zombies. ابعث اما نرفدو بالراس طلعوا لاوروبا. سعيد وش تحوس عليك؟ يدك يدنا اقتراح يا اخو. سعيد حنموت حنموت. وش بيك وقت تموت؟ حفر القبور انا. راني موت سعيد. وين كفنك؟ عندكش دراهم؟ عندكش دراهم؟ اي وش ندير لك انا؟ يا اخو حنموت من غيرك تا خويا سعيد. وش والله؟ تليفون. راه تشوفو سعيد راني موت. يا راه تشوف تليفون. اي خلاص هكذا دوك تولي صاحبي. وانا شنو قعد بلا تليفون سعيد؟ او تقعد normal صاحبي كي تضرب تولي تنافيكي تجيب واحد اخر normal يا هكذا. تهلا فيه. راني جاي ريح معاك. سعيد ما تطولش حنموت سعيد. انت درت دوكا كي تقدر تموت اتكل على ربي روح. سعيد راه قريب تبيع راحكم راه. سعيد دايم انت سعيد. تجارة الله يكتر مثلكم. جيب صحابك. هذه هي التجارة. السلام عليكم. السلام عليكم. عندي واحد السؤال نسأله لك يا اخو تروح لا معليش. اللي هو راك طولت حبيبي. معليش اسمح لي. ما يهديكش ربي تحبس تشوف شنو راك تبيعها، الموت راك تبيعها. شكون انت وش دخلك انا شخص برك حبيت نسقسي، لا حبيت يهديك ربي تجاوبني. ان شاء الله يهديني ربي. اسمع كاين عباد راك تشوف لهم غايدينك هذوك، انا ما حطيت لهمش الموس باش يشريو، راهم يجوا يشرو يمدوا لك تليفون على جالها، يمدوا لك سناسل على جالها، راهم قريب راهم يبيعوها. صاحبي واسمع هذه هي التجارة، انا فيكي زمانك وتهلا واسمك. دقيقة نقول لك حاجة. واسمع عباك بلا ما يموتوا بها راهم يقتلوا على جالها. ربي يرحمهم. تدير روح normal انت. علاش انا نديرو؟ انا ما نديرش الروح، انا فاهم فيك، ما حطيتلوش الموس لانا. يموتوا نحشموه. حشموه ربي يهديكم. اسمع شوف نقول لك عفسه ديرها شابه. روح الحومه هادي نافيكي عباد ونقيو العباد اللي كيما حنا، وبالك تلقى روحك وحدك وهو هو هو واتهلا حبيبي. هو هو ربي يهديك. واسمك عندي شغالات انا حنبيعها sac moto، انا شريت كيما دراهم الله يرحمه.